السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحنا هابطين ان شاء الله من الجبال، كاين البرد هنا. دابا 7 كنتلاقى بهذا الشخص هذا، هذا الشخص اللي مسكين داير واحد الوسيلة، وسيلة باش ياكل طرف ديال الخبز. شنو هي الوسيلة؟ انه في هذا البرد هذا داير كيتسنى الناس لعل وعسى يدوزوا. فين غيدوزوا في هذا الجبل؟ شكون اللي غيدوز من هنا؟ شوف مسكين واقف كيتسنى باش يترزق رزق في هذا الطريق هذه. تخيلوها معايا شوش مصايب، مصايب هادي. وقفنا انا والاخوان باش نتصوروا معاه. تلفت الانتباه ديالي انني كنشوف هذا السيد محتاج مسكين، وهذا السيد هذا ما تيهضرش، ما كيهضرش، ما كيهضرش وما كيسمعش. اذا هذه الحالة تفاجئنا بها بحال الاخوان، لا حول ولا قوة الا بالله. المسكين كيعاني، المسكين كيقاسي، يلاه ركب مسكين نضادر. هو بالنسبة لينا حنا كندوزو كنتصوروا معاه، ولكن الاحساس الداخل انك باش تحس به كانسان في هذا الوقت راه صعيب باش تدخل هنا، باش توقف هنا. حنا كنا غاديين بواحد السرعة، ولكن الحمد لله حنا معاك ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهذا السيد هذا غادي نقدم ليه مبلغ، يعني هذا المبلغ هذا امام عينيكم اللي بكم انتم باش كنصوروه هو 400 درهم ان شاء الله، اللي ما كانش حاس ولا ضان بها ان شاء الله، والدعم معاهم، دعم مع الناس الحمد لله. اذا كنتمنى تتبعوني في la page ديال لقيت لك دواك ان شاء الله مع محمد زين الدين، ونتمنى التوفيق للجميع وتكون المسيرة ان شاء الله موفقة، ونكونوا كنوصلوا الرسالة. لان هذا الاخ اللي كيعاني هنا وهاد 400 درهم راه الله سبحانه وتعالى هو اللي رزقها. اللي تنقولوا الصدقة مستورة، صدقه مستورة خليوها، ما كنهضروش الصدقة مستورة. هذا راه في الظلمة، راه في واحد المكان ما تقدرش توقف فيه، ما كاين لا حتى شي واحد، كاين معاه الله سبحانه وتعالى. اذا هذا هو زين الدين كما قلت لكم، كنخلق الحدث. ملي كنشوف انسان مسكين مضرور، تخيلوا معايا كيفاش غتجي هاد 400 درهم. احساس اخر والحمد لله، يعني ان شاء الله الرحمن الرحيم. تخيل انك تفرح مسكين، انت بغيتك انت توصل لك ال message باش تحرك انت، ماشي انا نحرك. انا ما عنديش مشكل، البرد القساوه ديال الجبال ما بقاش عندنا فيها مشكل، والحمد لله الاخوان ومعنا الزوجة ديال الاخ اللي في الجريدة وبقات معنا مسكينه حتى هذا الليل. بغينا نديروا ايد فيد، بغينا نردوا البال لهذا اللي غنتصوروا معاه، نعطيوه واحد المبلغ اللي غيكفاه. راه مسكين ما دارش هذه الا في البرد. اذا غندوروا لكم باش تشوفوا فين كاين. انا مرتي بكات كاع، يعني مشهد مؤلم والله الا مؤلم. انتوما كتشوفوه، الناس جاو تصوروا معاه كيشوفوه كانه الا عرفتوه فين كاين. عرفتي باش جينا، كنا جايين دابا بواحد السرعة خايفين، فين كاين والله لا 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 حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. محتاجين لينا هاد الناس والله حتى محتاجين لينا بالله. ماشي ما بكيتش في الفيديوهات الاخرين، ولكن هذا لان انا حسيت علاش داير هادي. كنا هابطين نتصوروا معاه كنزعموه كيهضر، ولكن ما كيهضرش. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اذا نردوا البال لهاد السيد، الناس ديال بني ملال هذا راه في الطريق ديال تصميط مسكين، راه داير هادي باش ياكل بها طرف ديال الخبز. شوف الوسيلة فين كتسكن، الدار فين؟ هوك غيطلع هاكا مسكين. غادي تدور توريهم الجبال، وريهم لعل وعسى يشوفوا فين. اش غتشوف، اش غتشوف، اش غتشوف؟ دور هنا، دور هنا، شوف شوف شوف، دور عندي. يعني ما كاينش، ما كاينش والو. اذا نشوفوا بقلب الرحمة باش هذا السيد يمشي في حاله، وكان غادي يبقى هنا. تالين كتبقى تالين 6 حتى 6. الوليدات، الوليدات عندك، الوليدات شحال عندك؟ والمراة ديالك كاين؟ عندك مرا فين كاين؟ هذا اللي خاصنا بحال هذا هو الحل ديما كتكون هنا. اذا هذا هو اللي غتكون عنده الزيارة ان شاء الله الرحمن الرحيم. محمد، محمد la carte ديالو شنو عنده؟ la carte، la carte انا la carte نصوروه. لمن غنعطي message؟ لمن غتهضر هنا؟ لمن؟ واش ما كيدوش هذا الشخص اللي هو X، ما كيدوش من هنا، ما كيشوفش هذه المعاناة، ما كيحسش بالانسان. ما عرفتش، ما عرفتش انا، ما تفهموش. انا كنعطي ميساجات هكا، ما عرفتش انا هاد الناس هادو. ها هو la carte nationale ديالو، ها هي، غادي نصوروها باش غادي نرجعوا عنده ان شاء الله. ها هو. نكونوا معاك ان شاء الله في هذا. ايت الحسن سعيد اسكتي وويزغت ازيلال. اذا غادي نرجعوا عنده ان شاء الله. كنكتفيو بهذا القدر هذا، وتبعوني في la page ديال لقيت لك دواك ان شاء الله الرحمن الرحيم مع محمد زين الدين، وان شاء الله غادي يكون زيارة لهذا السيد هذا ان شاء الله اللي مسكين. شوف اش داير. كنتمنى هذا الفيديو تبارطاجا، لان ما كنضربش شي واحد وما كنوصلش شي واحد، وما عارفين ان نتوما على من كنهضر وعارفين كل شيء. نوضوا نتحركوا، نوضوا نديروا ايد فيد باش نخدموا. راه الليلة عباد الله وانا خايفين، والله الا خايفين دابا، حنا بالطوموبيل خايفين. الله يعاونك، الله يعاونك يا رب، الله يعاونك يا رب، الله يعاونك يا رب، الله يعاونك يا رب، الله يعاونك يا رب. ما تنبكيش باش تعطيهم، ما تعطيوش. انا غادي نجي عندك وانا غادي نزورك. كاع اللي كيقول كنبكي باش نتصنع ولادي، خليتك الله سبحانه وتعالى في هذا الليل هذا اللي ما كاين حتى شي واحد هنا الا الله سبحانه وتعالى. اذا نوضوا ايد في يد ان شاء الله باش نخدموا هاد الناس هادو اللي هما في امس الحاجة الينا. تيضحك مسكين. مع السلامة. la page ديالي هي لقيت لك دواك، فيها 135 الف j'aime الفوق، 136 الف j'aime الفوق، هي la page ديال زين الدين. وتنتمنى لكم التوفيق. 06 65 91 93 25. ومعايا جريدة النبأ ان شاء الله للشباب، غادي يتطوعوا، غادي نبقاو نجيو ان شاء الله. زيارة غادي نكونوا معاه ان شاء الله في الزيارة ديال السيد ان شاء الله، وغادي يكونوا شباب اخرين. مع السلامة، وحنا باقا تابعنا الطريق. مع السلامة، والله ما سخيت نخلي وحق الله. مع السلامة. صافي.